طب هيك برمح ولايكة كل زاوية فيها زهر، وهيك كل زهرة فيها قصة، من قارن كل شي للزهور، الأسامي، الأعمار، الناس، الألوان. مستحيل تطلع على الزهور وما تتذكر شي بتحبيه أو حدا بتحبيه. وعلى كل نقشة فستان، كل شرشف طاولة، كل ما اجتمعوا عالم بيحبوا بعض، في زهور بيناتهم، وزهور مثل الكتب فيهم قصة وعندهم وراء وبتهديهم للعالم اللي بتحبهم. طلع الحوليك ما فيها صحنوة إلا واكتملت بزهور.